بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. تعتبر المخطوطات الإسلامية من الوثائق المهمة في التاريخ الإسلامي، وذلك نظرا لأنها نقلت إلينا الأحكام الشرعية والأحاديث النبوية وخدمت اللغة العربية. وقد بدأ تاريخ المخطوطات من الرسائل والوثائق التي كان يرسلها الرسول صلى الله عليه وسلم إلى الزعماء الدول والعشائر والوفود، ثم بعد ذلك انتقلت كتابة المصحف الشريف وكتابة الأحاديث والأحكام وغيرها. ويوجد في الجامعة الإسلامية ما يقارب من 120 ألف مخطوط، منها 3500 مخطوط أصلية. والمخطوطات الموجودة في الجامعة الإسلامية 4 أنواع: المخطوطات الأصلية والرقمية والمصورات الورقية والمخطوطات الفيلمية. ويمكن نستعرض المخطوطات النادرة الموجودة في هذا المكان. فيه مخطوطات قديمة جدا، وكتبت المخطوطات قديما على الحجر. أول ما بدأت المخطوطات النقوش الحجرية، ثم كتبت بعد ذلك على الرق وأنواع المختلفة، ثم على الورق المعروف إلى اليوم، وقبلها أيضا على ورق البردي قبل الورق هذا المخطوط من أقدم النسخ الموجودة في مكتبة الجامعة الإسلامية تقريبا في القرن السادس الهجري، ويظهر عليه يعني قدم المخطوط من الآثار التي لحقت بالمخطوط دليل على قدمه. وأيضا يوجد هذا أقدم مؤلف، يعني في فرق بين أقدم نسخة وأقدم مؤلف. هذا المخطوط يعني أقدم مؤلف ألفه الإمام علي بن أبي طالب سنة 40 من الهجرة، ولكنه نسخ فيما بعد، نسخ حديثا، أما تأليفه فهو قديم.